الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب. آمين. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. الذي هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق
آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق سر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم.
العظيم اللهم صل على سيدنا محمد آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على آله حق قدره اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين
والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا عليه سلام الله
اللهم صل وسلم على عين الرحمة الربانية والياقوتة المتحققة متكونة الآدمي صاحب الحق الرباني البرك الأسطع بمزون الأرباح المالية لكل متعارض من البحور ونورك اللامع الذي ملأت به كونك الحائط بأمكنة المكان. اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق عين المعارف الأقوم صراطك التام الأصقم. اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق الكنز الأعظم إفاضتك منك إليك إحاطة النور المطلسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. اللهم صل وسلم على عين الرحمة الربانية والياقوتة المتحققة الحيطة بمركز الفهم والمعاني ونور الأكوان المتكونة الآدمي بالحق الرباني البرك الأسطع بمزون الأرباح المالئة متعارض من البحور والأواني ونورك اللامع الذي ملأت به كونك الحائط بأمكنة المكان. اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق عين المعارف الأقوم صراطك التام الأصقم. اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق الكنز الأعظم فاضتك منك إليك إحاطة النور المطلسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. اللهم صل وسلم على عين الرحمة الربانية والياقوتة المتحققة الحائطة ونور الأكوان المتكونة الآدمي صاحب الحق فاضتك منك إليك إحاطة النور المطلسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. اللهم صل وسلم على عين الرحمة الربانية والياقوتة المتحققة نور الأكوان المتكونة الآدمي صاحب الحق الرباني البرك الأسطع عروش الحقائق عين المعارف الأقوم صراطك التام الأصقم. اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق الكنز
إحادتك منك إليك إحادة النور المتلزم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. اللهم صل وسلم على عين الرحمة الربانية
لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله لا إله
إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله
الله لا إله إلا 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 الله إلا الله لا إله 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 إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا لا إله إلا الله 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 لا إلا الله لا إله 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 إلا الله لا إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله لا إلا الله لا إله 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 إلا الله
إلا الله لا إله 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 إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله محمد رسول وبالذي جرت به الأملاك وخضعت لقدره الأملاك عن اسمك الأعظم ما قد
يا عروة الوثق ويا ملاذي لدى الشدائد يا من إليه المشتكى والمأوى. حبيب الحق أيمكن الضيم من انتمى لكم أو يعتري مكروه آل ودكم عليك بالأعداء قد تمردوا وجردوا سيوفهم وسيروا الدين القويم ضوح يا ربنا بشيخنا التجاني ألطف بنا في سائر الأزمان. يا ربنا بشيخنا التجاني ألطف بنا في سائر يا ربنا بشيخنا التجاني ألطف بنا في سائر الأزمان. واشد لنا بالفوز والغفران قنا الراثى واعفو من الخسران. وانصر عصابة الهدى عن العدا يا ملكا في الملك قد ونجينا في الدهر من كل الفتن يا عالما بالحال سرا وهب لنا من فضل الطف بنا في القدر المحتم. وأيدنا بالنصر واليقين وبالرضا والعفو والتمكين وبالعطاء الوفي في ذا الحين مع الثبات في مقام الدين من غير تغيير المعادي أفضل الورى محمد نبينا من حاز كل سؤدد. أنا ربك رب العزة
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ورضي الله تعالى عن شيخنا ومدنا أبي العباس سيدنا أحمد بن محمد التجاني رضي الله تعالى عنه وعن سائر خلفائه ومقدميه وأتباعه وأحبائه إلى يوم الدين. وبعد، إخواني الحاضرين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Beliau memulai dengan Bismillahirrahmanirrahim, kemudian memuji Allah Subhanahu wa taala dengan hamdalah, kemudian membaca salawat kepada Nabi Muhammad SAW, kemudian taradi memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar mencurahkan ridha-Nya kepada pemberi madat kita yaitu Syekh Ahmad bin Muhammad At-Tijani radhiyallahu an, dan kepada khalifahnya dan kepada mugaddamnya dan semua pecintanya Syekh Ahmad Tijani radhiyallahu an. Beliau menyapa kita, wahai saudara sekalian, dengan sapaan Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladhi waffaqana fi hadha al-majlis li dhikrihi wa i'la'i kalimatihi wa tasbihihi wa tawhidihi, فهذا كله من توفيقه وجوده وكرمه. ودوما بعد الهيللة إذا أتيحت الفرصة أجدد تذكيري لإخواني ولنفسي الأمارة بالسوء أن هذا المجلس وهذه الهيللة هي من أوراد اللازمة للمريد التجاني، ومما أوصى به الشيخ سيد أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه في هذا اليوم وهذه الساعة وبهذه الكلمة. ولم يكن ذلك صدفة، إنما كان تفضيلا ولما في هذه الساعة وفي هذا اليوم وفي هذه الكلمة المباركة المشرفة من فضل وبركة عند الله تبارك وتعالى. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan taufiknya kepada kita, memberikan hidayahnya kepada kita, sehingganya kita dipilih sama Allah untuk berkumpul di tempat ini untuk melaksanakan kewajiban kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita berzikir wazifah, kemudian zikir hailalah. Perlu kita ketahui bahwa zikir hailalah di hari Jumat ini adalah wasiatnya Syekh Ahmad Tijani radhiyallahu an dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemudian diberikan kepada kita bahwa ini wajib kita laksanakan. Bukan pengen mempersulit kita, bukan. Syekh Ahmad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Syekh Ahmad Tijani radhiyallahu an mewajibkan kita hailalah di waktu hari Jumat sore. Enggak bisa ditawar itu, kewajiban itu enggak bisa ditawar, enggak bisa dikodok bahkan. Itu bukan pengen mempersulit kita, bukan. Bukan pengen ngekang kita, akan tetapi pengen ngasih tahu kepada kita kalau ini waktu memang waktu yang paling istimewa dalam satu minggu. Dan biar kita jadi orang yang istimewa di dalam setiap minggunya. Itu tujuannya. Amma 'an al-kalimah al-musharrafa fa hiya ghaniyah 'an at-ta'rif wa la ba'sa an nadhkura mimma warada 'an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi fadli dhikri hadhihi al-kalimah al-musharrafa. فالله تبارك وتعالى يقول في محكم آياته: فاعلم أنه لا إله إلا الله. وعن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أفضل ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله، وأفضل الذكر لا إله إلا الله، وأخير الدعاء الحمد لله. ومما روي عن النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث القدسي أن رجلا يوم القيامة يقف بين يدي الله تبارك وتعالى، فتجمع أعماله من الحسنات والسيئات، فتوضع الحسنات في كفة وتوضع السيئات في كفة، أعاذنا الله وإياكم من ذلك. ويرى بأمن عينه أن دفة أو كفة السيئات قد ثقلت وقد زادت عن الحسنات، فيتأسف لذلك ويطأطئ الرأس لأنه كان مسرفا على نفسه غافلا عن ذكر الله وغافلا عن طاعة الله. فيرى الحق تبارك وتعالى عبده هذا فيقول له: يا عبدي، هل ظلمناك في شيء؟ هل أترى هذه السجلات؟ هل نحن أنقصنا من حقك شيء؟ فيعترف العبد وهو يرى بأمن عينه أنه لم ينقص ولم يهضم حقه، فيظن بأنه هالك لا محالة، فيتأسف لذلك. وحينما يتيقن أن الحق سبحانه وتعالى أنصفه وأنه لم ينقص أو لم ينقص من حقه،
فإذا بالحق تبارك وتعالى يقول للعبد يا عبدي ولكن لك عندنا بطاقة، فيخرج الحق تبارك وتعالى تلك البطاقة فينظر فيها العبد فيقول يا ربي وما تفعل هذه البطاقة بهذه السجلات؟ ولكن الحق تبارك وتعالى يعلم أنها هذه البطاقة عظيمة فيضعها في كفة الحسنات، وما إن يضعها الحق تبارك وتعالى في كفة الحسنات فإذا بالسجلات السيئات تتطاير كما يتطاير الريش. فإذا فتحت تلك البطاقة وجد فيها لا إله إلا الله، فإن لا إله إلا الله لا يثقلها شيء في الميزان. وقد ورد عني kemudian kenapa yang diwajibkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam di waktu yang paling istimewa ini adalah kalimat la ilaha illallah. Kita udah tahu semua, sangat banyak hadis di ayat Quran disebutkan fa'lam annahu la ilaha illallah. Ketahuilah bahwa beliau adalah tiada Tuhan selain Allah, bahwa sesungguhnya tidak ada Tuhan selain Allah. Juga disebutkan afdalu dzikri la ilaha illallah, sebaik-baik yang diucapkan lisan kita la ilaha illallah. Rasulullah SAW bersabda afdalu ma qultu wa ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah, saya dan semua nabi sebelum saya, kata Nabi Muhammad SAW, apa yang keluar dari lisan saya itu yang paling baik adalah kalimat la ilaha illallah. Jadi kita dikasih sama Rasulullah SAW sama Syekh Ahmad Tijani radhiyallahu anhu kalimat terbaik di waktu terbaik, kalimat terbaik di waktu terbaik. Sedikit kata beliau, Anda pengen kasih tahu sama antum sirnya la ilaha illallah. Ada satu kisah, ada satu riwayat, kata Rasulullah SAW, ada seorang hamba dihadapkan di depan timbangan amal. Dihadapkan di depan timbangan amal, disuruh menyaksikan timbangan amalnya. Ketika ditimbang amalnya, ternyata amal baiknya ditimbang, kemudian amal buruknya ditimbang. Ternyata amal buruknya jauh lebih banyak daripada amal baiknya. Jauh lebih banyak daripada amal baiknya. Akhirnya apa kata Allah Subhanahu wa taala? Hei hambaku, apakah aku menzalimi engkau? Kata Allah, apakah aku zalim? Apakah aku curang di sini? Apakah ada haknya inti? Haknya inti yang ane kagak berikan, kata Allah Subhanahu wa taala. Apa kata ini hamba? Enggak ya Allah, enggak. Hak aku udah engkau berikan semuanya. Hak aku udah engkau tidak zalim sama sekali. Emang ini kenyataannya. Emang inilah kenyataannya. Emang dosaannya lebih banyak. Ya, seakan-akan kepalanya udah hilang ini orang. Ini orang lemes, seakan-akan kepalanya udah hilang. Bayangin tegangnya orang pada saat itu. Bayangin ketika dia udah lagi ya ta'assaf, lagi nyesal di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ini kisah Rasulullah SAW kisahkan untuk memberitahu kepada kita tentang begitu agungnya la ilaha illallah. Akhirnya apa kata Allah Subhanahu wa taala ketika ini hamba udah lemah, udah enggak punya harapan. Kata Allah Subhanahu wa taala, "Hei hambaku, ana punya kartu buat inti. Anda punya kartu hadiah buat inti." Bingung ini hamba. Lakukan sama sebuah kertas. Apa yang bisa sebuah kartu? Ini lihat amal saya yang buruk ini segede gunung kayak begini. Udah gede banget. Cuman kartu bisa buat apaan? Diserahkan nama Allah Subhanahu wa taala, taruh ini di dalam timbangan kebaikanmu, kata Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ditaruh sama malaikat di dalam timbangan kebaikannya ini orang. Mulain itu kartu ditaruh di dalam timbangan kebaikan, itu amal buruknya yang begitu besarnya, tiba-tiba kayak debu yang ditiup angin, berterbangan. Kayak debu yang ditiup angin, berterbangan, habis, hilang. Hilang semuanya. Penasaran, apa kartu ini isinya? Dibuka, isinya adalah la ilaha illallah. ولهذا كان في هذا اليوم الذي هو أفضل يوم عند الله تبارك وتعالى قال النبي صلى الله عليه وسلم إن من خيرة أيامكم يوم الجمعة فأكثروا فيها الصلاة عليه. وقال صلى الله عليه وسلم في يوم الجمعة ساعة لا يوافقها عبد مؤمن يدعو فيها الله إلا وقد استجيب له أو كما قال. وأخبر الشيخ وكثير من العلماء أنها آخر ساعة من هذا اليوم. وكما قد سبق وقلنا أن أفضل الذكر لا إله إلا الله، فإن جمع في يوم أفضل يوم عند الله وأفضل ساعة فيها إجابة بأفضل ذكر عند الله تبارك وتعالى. ولهذا الشيخ سيد أحمد التجاني جعل الكلمة المشرفة هذا الذكر مقرونا بالغروب،
فإذا دخل الغروب سقط عن المريد التيجاني، لأن الساعة هذه هي ساعة إجابة. وكذلك من فوائد ذكر الهيللة جماعة وخاصة في يوم الجمعة وهذه الساعة أنها تدون لك في الصحيفة، فتختم بها أعمال الأسبوع هذا الماضي وتفتتح بها أسبوعا قادم. فإذا جاء الجمعة القادمة ختمت أعمالك بالأسبوع الماضي وفتحت أعمالك بأسبوع جديد. فإذا عرضت صحيفتك عند الحق تبارك وتعالى فإن الله تبارك وتعالى يرى أعلاها لا إله إلا الله وأدناها لا إله إلا الله، والله أعظم وأجل وأكرم وأرحم من أن يرى صحيفة أعلاها لا إله إلا الله وأدناها لا إله إلا الله ولا يقبل ما بينهما. فإن الله يقبل بذلك الأعمال من صلاة وصدقة وقول حق وذكر وعبادة. فإذا ترك المريد الهيللة ولم يخرجها فإن صحيفته لا تختم بذلك العمل ولا تدري هل تقبل أو لا تقبل. ولهذا كان الشيخ سيدي أحمد التجاني رضي الله تعالى يقول: من فاتته الهيللة فقد فاته خير كثير. Dan kita udah tahu hari Jumat ini paling baik hari, kata Rasulullah SAW. Sesungguhnya paling afdolnya hari-hari kalian dalam satu minggu adalah hari Jumat. Dan Rasulullah SAW mengatakan bahwa di hari Jumat ini ada satu waktu yang doa di dalamnya diijabah sama Allah Subhanahu wa taala. Enggak ditolak sama Allah Subhanahu wa taala. Syekh Ahmad Tijani radhiyallahu an dan banyak daripada ulama, kebanyakan ulama tasawuf mengatakan kalau waktu itu adalah waktu di akhir hari Jumat, yaitu sekarang waktu. Oleh karenanya kita dipilihkan sama Allah Subhanahu wa taala untuk mengucapkan kalimat terbaik di hari terbaik, di saat terbaik setiap minggunya. Dan kenapa kok ini dianggap penting banget sama Syekh Ahmad Tijani radhiyallahu an, dianggap penting banget sama Rasulullah SAW? Karena disebutkan oleh beliau tadi bahwa amal kita selama satu minggu itu jadi satu juz. Satu minggu itu kayak Quran satu juz begitu, satu juz. Di tadwinnya, ya, ditutupnya itu di Jumat sore. Di setempelnya ditutupnya dalam satu minggu itu, kata beliau tadi, ya, kata Syekh Ahmad Tijani radhiyallahu, di hari Jumat sore. Di hari Jumat sore itu ditutup amal kita selama satu minggu. Dan Syekh Ahmad, Rasulullah SAW, Syekh Ahmad Tijani radhiyallahu menginginkan akhir daripada ucapan kita selama satu minggu, setempel buku amal kita selama satu minggu adalah La ilaha illallah. Kita tutup amal kita selama satu minggu dengan La ilaha illallah. Maka mustahil bagi Allah Subhanahu wa taala, kalau orang menutup kalimatnya, menutup umur dalam satu minggu bukunya dengan La ilaha illallah, mustahil bagi Allah untuk menolak dia. Mustahil bagi Allah untuk tidak mengampuni dia. Mustahil bagi Allah untuk tidak memberikan kemuliaannya kepada dia. Muhal bagi Allah Subhanahu wa taala karena suhifahnya setiap minggunya ditutup dengan La ilaha illallah yang adat yang luar biasa, bilangan yang luar biasa. Oleh karenanya Syekh Ahmad Tijani radhiyallahu an nabbahana, memberikan peringatan kepada kita. Apa kata Syekh Ahmad Tijani radhiyallahu an? Sedangkan kalau ada ikhwan yang udzur apapun alasannya, dia kagak hadir hilalah, dia udah nadar melakukan itu, apapun alasan dia, dengan itulah dia menutup bukunya. Apakah ada yang lebih baik daripada La ilaha illallah? Apapun kesibukannya dia nutup dengan itu. Apakah itu yang lebih baik daripada La ilaha illallah? Allah telah memilihkan, Nabi Muhammad memilihkan sallallahu alaihi wasallam, Syekh Ahmad memilihkan kepada kita keistimewaan, kita memiliki keistimewaan yang lain. Kata Syekh Ahmad Tijani radhiyallahu anhu, man fatahu hailalatul jum'ah, siapa orang yang meninggalkan hailalah Jum'ah, kehilangan hailalah Jumat, kata Syekh Ahmad Tijani radhiyallahu anhu, sungguh orang tersebut telah meninggalkan, ketinggalan, kehilangan kebaikan yang sangat banyak. Rugi besar dia orang. Kalau mau tahu orang yang rugi, itulah kerugiannya. Dia kehilangan La ilaha illallah di hari Jumat. لهذا وجب على المريدين الحرص على الحضور إلا لعذر شرعي أو من كان له عمل أو من كان له سفر أو من كان له مرض، فهذا يأتي بها في عمله وفي مكانه. ومن استطاع الحضور مع الجماعة فهو أفضل وأولى
وهو هذا الذي عاهد عليه الله ورسوله يوم أن أخذ هذه الطريقة. أسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلني وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، ومن الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وعلى ربهم يعتمدون وإليه يلجؤون ومنه يسألون، فإنه سميع قريب مجيب الدعوات. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا وإياكم من أهل لا إله إلا الله قولا وعملا، وأن يتقبلها منا خالصة لوجهه الكريم إنه السميع العليم. نسأل الله تبارك وتعالى أن يبارك فينا وفيكم وفي الأبناء وفي الإخوان وفي الأخوات وفي الأمهات وفي الأعمال وفي الأرزاق وفي طلبة العلم، وأن يشافي المرضى ويعافي المبتلى ويبلغ المقاصد ويرفع الدرجات. يا حي يا قيوم يا من برحمته نستغيث. اللهم إنك تعلم حوائجنا، اللهم إنك تعلم حوائجنا يا ذا الجلال والإكرام، وذلك لا يخفى عليك ولا يعجزك. اللهم من كانت له حاجة في نفسه وفي مرضاتك فإن ذلك لا يخفى عليك. اللهم يسر له في حاجته، اللهم يسر له في حاجته، اللهم يسر له في حاجته. نسألك اللهم الأمن والأمان والسخاء والرخاء لهذا البلد المبارك وسائر بلاد المسلمين يا رحمن ورحيم. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأعلي كلمة الدين، وارفع كلمة لا إله إلا الله، ووحد كلمة المسلمين، واجمع شملهم، ووحد صفوفهم، وقوي كلمتهم، واجعل شوكتهم على من أعاداهم يا رحمن يا رحيم. اللهم ألف بين قلوبهم، اللهم وحد صفوفهم، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، ويا حي يا قيوم. اللهم بارك في إخواننا التجانيين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. يا سميع يا عليم يا قدير يا مجيب. اللهم هذا الجهد منا ومنك الإجابة، فتقبل منا يا ذا الجلال والإكرام. فليس لنا باب إلا بابك، ولا رب سميع ولا رب سواك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدًا رسول الله، أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.